السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أبنائي الأعزاء في هذه المحاضرة عن الأبدومينال أوسكالتيشن. أبدومينال أوسكالتيشن. سعادتك معاك السماعة وهتكشف بيها على بطن العيان. طبعا الدارج عند كل الناس إن السماعة دي بتستخدم لفحص القلب أو فحص الرئتين فقط. لكن هل للسماعة دي استخدامات في الأبدومينال إكزامينيشن؟ نعم، فيما يسمى بالابدومينال اوسكالتيشن. abdominal اوسكالتيشن. ايه دور السماعه يا جماعه في الابدومينال اوسكالتيشن؟ طبعا اول دور للسماعه هو سماع الانتستينال ساوند. سماع الانتستينال ساوند. حد يجي يقول يا دكتور يعني هو انا روتين لازم اسمع صوت الامعاء في عند فحص البطنه؟ اقول لك والله فحص البطن بالسماعه بيبقى في بعض الحالات لايف سيفنج. ليه؟ لان انت ممكن يجي لك عيان بيرجع او عيان عنده امساك وتظن ان شكوى الترجيع او شكوى الامساك شكوى عاديه، فيجي لك واحد بيرجع تدي له امبول بريمبران او تدي له امبول زوفران، او واحد عنده امساك تدي له دوفلاك او تدي بيبيكولاكس وتروحه، وهو يكون ده عرض من اعراض الانتستينال اوبستراكشن، سواء كان الانتستينال اوبستراكشن ده فاسكولار او سواء كان الانتستينال اوبستراكشن ده ميكانيكال انتستينال اوبستراكشن. طيب الميكانيكال انتستينال اوبستراكشن او الفاسكولار انتستينال اوبستراكشن كل ما كان المانيبيوليشن او المانجمنت بتاعه فيري ايرلي كل ما كان بالنسبه للعيان لايف سيفنج. بمعنى ان انا لو جاي لي عيان ميزنتريك فاسكولار اوكلوجن، الميزنتريك فاسكولار اوكلوجن ده بيجي بانتستينال اتوني، بيجي بالانتستينال اتوني، فيبقى صوت الامعاء ضعيف او حركه الامعاء مختفيه، او يجي بما يسمى بالباراليتيك الياس. فانت هتسمع بطن العيان بالسماعه فمش هتلاقي صوت انتستينال ساوند. ولو لقيت العيان ده عنده ميكانيكال انتستينال اوبستراكشن انت بتبتدي تسمع صوت الامعاء بالسماعه فبتلاقيه اكزاجريتد. فالفيصل في العيان دوا ان انت لابد ان انت تحط سماعتك في مكان المكبرني اللي هو مكان اليونيون او الجنكشن between the lateral to third with the medial third of the line connecting the anterior superior leg spine مع الامبلايكس، اللي احنا بنسميه المكبرني بوينت، اللي هي مكان الانسجن بتاع الابندسكتومي. انت بتحط سماعتك في المكان ده وتبتدي تركز في صوت الانتستينال ساوند اللي هو غالبا بيبقى بيتراوح ما بين 4 الى 8 او 10 موفمنت بير مينيت. فانت بتحط سماعتك وتبتدي تسمع فتلاقي صوت الامعاء موجود، تقول ده نورمال. تلاقي صوت الامعاء ابولجد او مش موجود، او ممكن تلاقي مثلا اقل من 4 في الدقيقه، تقوم تظن ان العيان ده ممكن يكون عنده باراليتيك الياس، او ان انت تحط سماعتك فتلاقي صوت الانتستينال ساوند اكزاجريتد، تقوم تشك في في ميكانيكال انتستينال اوبستراكشن في ظل وجود ابسوليوت كونستيبيشن. يعني ايه ابسوليوت؟ يعني كونستيبيشن even to a passage of flatus. يبقى ما حدش يستهين باستخدام السماعه في الابدومين، لان استخدامها قد يكون بالنسبه لنا لايف سيفنج، اما في حالات الانتستينال اتوني اللي هي بتبقى ناشئه عن الفاسكولار انتستينال اوبستراكشن، او عن الهايبوكاليميا باعتبارها سبب من اسباب الانتستينال اوبستراكشن، او الميكانيكال انتستينال اوبستراكشن اللي ممكن يكون بسبب الاسترانجليتد هيرنيا او الفولفيولس او انتوسسبشن، او يكون بسبب الميكانيكال اوبستراكشن نتيجه تيومر او نتيجه فورن بودي. يبقى اذا انت ساعه ما يجي لك العيان انت باصص على الدايجستيف تراكت من بدءا من الاسوفيجاس لغايه الانال سفنكتر. فالعيان بيشتكي بفوميتنج. لو كان الفوميتنج ده نوت اسوشيتد ويز كونستيبيشن يبقى احنا برضه في السيف سايد ما عندناش مشكله، لكن لو كان الفوميتنج ده معاه كونستيبيشن يبقى انت انتبه لحسن يكون الفوميتنج والكونستيبيشن دول اعراض انتستينال اوبستراكشن، سواء كان فاسكولار او اتوني او انتستينال اتوني، او كانت بسبب الميكانيكال انتستينال اوبستراكشن. يبقى اول استخدام للسماعه في البطن ان انت سعادتك تحطها مكان المكبرني وتحاول تركز في صوت الانتستينال ساوند، فان لقيته موجود ويز نورمال كان بها، ان لقيته ابولجد او ديمينيشد تقوم تفكر في انتستينال اتوني او فاسكولار انتستينال اوبستراكشن، او ان لقيته اكزاجريتد تفكر في الميكانيكال انتستينال اوبستراكشن. دي واحده. طيب الثانيه ايه يا اولاد؟ يبقى اول حاجه في الانتستينال ساوند، الانتستينال ساوند.
خلاص، سواء كانت اكزاجريتد او نقل. الحاجه الثانيه ايه يا جماعه؟ تقولوا والله بسمع بيها الرينال انجل. الله، ليه يا دكتور بتحط السماعه بتاعتك في الرينال انجل؟ لان احنا لو جانا عيان سنه صغير وعنده هايبرتنشن، احنا بنسسبكت ان الهايبرتنشن بتاعه ده سكندري، ومعروف من الاسباب السكندري كوزز اوف هايبرتنشن اللي بيحصل في يونج ايج هو الرينال ديزيزز، ومعروف ان الرينال ديزيزز دي ممكن تكون رينو فاسكولار او رينو بارينكايمال. رينو فاسكولار زي الايه؟ زي الرينال ارتري ستينوزس اللي ممكن يحصل بسبب ماسكولار ديسبليزيا او بيحصل بسبب كونجينيتال ناروينج للرينال ارتري. طب انا هسمع ايه؟ تيجي حضرتك مكان الرينال انجل اللي هي لما يبقى العيان كده عندك ده الفرتبرال كولوم، والعضله اللي جنب الفرتبرال كولوم من هنا وهنا كده اسمها الساكروسبايناليس او الريكتروسباين ماسل، وعندك الضلعه الاخيره اللي هي رقم 12 نازله كده، والضلعه الاخيره رقم 12 نازله كده. يبقى مكان الرينال انجل فين؟ تقول لي الخط اللي ايه؟ الزاويه اللي موجوده بين اللاست ريب وبين اللاترال بوردر اوف ذا ساكروسبايناليس او الريكتروسباين ماسل. بتحط سماعتك في الرينال انجل يمين وشمال، فلو سمعت صوت لغط، هو مش لغط، هو بروي، لان احنا عرفنا ان صوت التربلنس اوف بلاد فلو لو كان في الهارت يسموه ميرمر، ولو كان على ارتري يسموه بروي، ولو كان على فين يسموه هام. فبما ان احنا حاطين سماعتنا على الرينال انجل يبقى احنا سامعين فوق الرينال ارتري، فلو سمعنا صوت البروي بتاع الرينال ارتري نقدر نقول دي رينال ارتري ستينوزس، وهي سبب الهايبرتنشن اللي ظهر في السن الصغير. ركز يا ولاد، انت عندك استخدام السماعه في لايف سيفنج سيتويشن او في كرونيك بيرزيستنت انكلير سيتويشن، يعني واحد سنه 20 سنه ولا واحده 15 سنه ولا 20 سنه وجايه ضغطها عالي جدا، طبعا انت مش هتعتبر الكلام ده اسينشال او برايمري هايبرتنشن، فبتبتدي تفكر في السكندريز. فمن ضمن الحاجات اللي بتغيب عن انتباه الناس هو قضيه الايه؟ الرينو فاسكولار ديزيز او الرينال ارتري ستينوزس، اللي ممكن تكتشفها ببساطه جدا من خلال السماعه بتاعتك، وطبعا تتاكد منها من خلال الرينال دوبلكس. تعمل دوبلكس على الرينال ارتري يقوم يبان لك رينال ارتري ستينوزس. الحاجه الثالثه ايه يا ولاد؟ في حاجه اسمها بيري سبلينايتس او بيري هيباتايتس. بيري هيباتايتس. لو ان العيان ده عنده عنده هيباتيك انفاركشن او عنده سبلينيك انفاركشن، فده بيخلي يحصل فايبرينس انفلاميشن على البريتونيوم اللي هو موجود فوق الايه؟ مغطي الليفر او مغطي الاسبلين. فاي حركه على الاسبلين او على الليفر ممكن تعمل صوت فريكشن رب شبيه تماما بالفريكشن بالبلورال رب او البريكارديال رب، يسموه ايه؟ الفريكشن بتاع البيريسبيرينايتس او الفريكشن بتاع البيري هيباتايتس. طيب ايه تاني يا اولاد؟ تقول لي والله يا دكتور في استخدام السماعه في مرضى النساء الحوامل، لان معروف ان اليوترس النون بريجننت بيبقى حجمه صغير والفاسكولاريتي بتاعته بتبقى صغيره، فلما العيان بتاعي لما العيانه دي بتبقى بريجننت بيبتدي اليوترس يبقى انلارجد والفاسكولاريتي بتاعته بتبقى عاليه، فصوت مرور الدم في الرينال ارتري وفي البلاسينتا بيعمل صوت يسموه ايه؟ يسموه يوتراين سوفل. يوتراين سوفل يعرفوه دكاتره النساء كويس لما كانوا بيسمعوا بسماعه الجنين يقولوا لنا الصوت ده صوت اليوتراين سوفل، او صوت الفيتال هارت يقولوا عليه فيتال سوفل. يبقى انت مش هتسمعه انت بحكم مستواك كطالب، انت لابد ان انت تكون عندك المعلومه العلميه. يعني انت بتستخدم سماعتك في البطن لايه يا دكتور؟ تقول لي اول حاجه هستخدمها عشان الانتستينال اوبستراكشن، عشان اسمع الانتستينال ساوند، وبعدين هحطها في الرينال انجل عشان اشوف بيها الرينال ارتري ستينوزس لمرضى السكندري هايبرتنشن، وبعدين هاسمع بيها البيريسبيرينايتس وهسمع بيها البيري هيباتايتس. طب ايه تاني يا دكتور؟ قول لي والله يا دكتور في حالات البورتال هايبرتنشن السوبيريور ايبيجاستريك فين بيبقى دايليتد عشان يعمل شنط للبلاد من البورتال سيركيوليشن للسيستميك سيركيوليشن، فانا لو حطيت السماعه بتاعتي في الميد لاين ما بين الامبلايكاس والاكزيفستيرنم ممكن اسمع صوت مرور الدم في السوبيريور ايبيجاستريك ارتري اللي بيسموه الفينس هام، ودي علامه من علامات البورتال هايبرتنشن. في حاجه ثانيه يا اولاد ممكن نسمعها بالسماعه في البطن. طبعا ممكن احطها في العيانين اللي هم عندهم اسايتس وابتدي اعمل ايه؟ رجه كده للابدومينال ماسل،
فاسمع حاجه زي السكشن سبلاش اللي بتتسمع في حالات الايه، في حالات البلورال افيوجن. في حالات البلورال افيوجن اسمع صوت الميه وهي ايه، وهي بتعمل رجه كده، يسموها سكشن سبلاش، ممكن تتسمع في الابدومين. اعتقد ان ده كله هو ده استخدام السماعه بالنسبه لنا في ايه، في الابدومين. يعني دي نهايه المحاضره، ان شاء الله ايه اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.